تابع لوزارة الاستثمار، بيقوم بالتدريب والاستشارات والتعاونيات الكبيرة بين الجهات المصرية والجهات التدريبية العربية والعالمية. كيان راقي محترم يتعامل مع الجميع بكل شياكة وبكل اريحية وتعاون. عشان كده عايزين نعرف أكتر عن الاتحاد العربي للتدريب التربوي وتاريخ 22 مؤتمر عن التربية الفكرية. فهنسمع كلمة معالي الدكتور محمود عبد الفتاح العصافيري، رئيس مجلس إدارة الاتحاد ورئيس المؤتمر. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. تحية طيبة من عند الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في النسخة رقم 22 من المؤتمر الدولي الشامل للتطوير التربوي. أرحب بداية بالمنصة الكريمة معالي الدكتور مصطفى الدمرداش، الرئيس الشرفي للاتحاد العربي، معالي الدكتور أسامة عبد الفتاح نائب رئيس الاتحاد العربي للتدريب التربوي، دكتورة سميرة سعيد المدير التنفيذي للمؤتمر ومدير مكتبي الخاص، دكتورة نهال سعيد مقرر عام المؤتمر ورئيس مجلس إدارة التدريب. كامل الشكر للإعلام الكبير والمنصب الجميل جدا أخي الحبيب الأستاذ محمد السيد على المقدمة الجميلة. كل الشكر والاحترام لكل شخص موجود في القاعة، كل باسمه وصفته. ما بحبش اتكلم كتير دايما في البدايات، لان البدايات بتبقى الكلام مش مقبول قوي بشكل عملي، لكن انا هديكم نبذه سريعه عن الاتحاد العربي للتدريب التربوي. الاتحاد اسس في دول الخليج من 12 سنه. العام السادس ليه في جمهوريه مصر العربيه. كان عيد ميلاد الاتحاد يوم 10 اكتوبر، لكن في ظروف الكورونا احنا ما عملناش الاحتفال السنوي بتاعه. لينا مكاتب في 22 دوله عربيه موجودين بالفعل ملك للاتحاد، مش اماكن تبع ليها. معانا بروتوكولات مع جامعات دوليه في لندن في امريكا وفي جمهوريه مصر العربيه. بنرحب بالساده اعضاء ورواد الاتحاد كاعضاء موجودين معانا في خدمتهم بكل ما يشمله الاتحاد من خدمات ومزايا مقدمه مجانا منها لاعضاء الاتحاد ومدربيهم. المؤتمر اللي فات النسخه 21 كانت موجوده في الاسكندريه برضه في التطور الفكري الشامل والتربوي. اتكلمنا عن بعض المحاور الرئيسيه، عرضنا بعض الافكار اللي حصلت في الاجتماع. انا شايف ان في وجوه جديده موجوده معانا من القاهره ما حضرتش في النسخه الاولى، فانا هاخدها في عجاله في اقل من دقيقه علشان احنا متاخرين النهارده ساعه ونص، ونقبل ان احنا كلنا نحافظ على التايم بتاعنا اللي موجود في جدول الاعمال يا استاذ محمد علشان نقدر نخرج بالشكل اللائق. احنا اتكلمنا ان احنا عملنا المؤتمر اللي فات منحه لاعضاء الاتحاد علشان ندرس افضل الكوادر اللي موجوده عندنا، افضل المحاضرين علشان يظهروا بشكل دولي، ما يهمنيش بشكل كبير الشكل المحلي على قد ما انا اقدر اصدر للخارج صوره المدرب المحترف المصري. دي الجزء الاول اللي احنا بنحاول نوصل للتارجت بتاعه. الجزء الثاني احنا كنا متكلمين ان في برنامج تلفزيوني في بعض الاشخاص سجلت اسمها وبعرض تاني علشان مجموعه القاهره لو حد عايز يسجل معانا، وكان الدكتور مصطفى الدمرداش تبرع بالاخراج وبتدريب الممثلين. احنا في برنامج قديم جدا كان اسمه حياتي يا دكتور مصطفى، صح؟ الدكتوره فايزه واصف بالظبط كده. برنامج قديم كان بيجيب مشكله حياتيه ويجيب بعد كده المتخصص بيجيب المشكله الحياتيه ببرنامج درامي في سهره دراميه، والمتخصص يقعد يحلل المشكله ويطلع المشاكل اللي فيها. فاحنا قررنا كاتحاد ننتج البرنامج. الممثلين اللي في الحلقات الدراميه هيكونوا من اعضاء الاتحاد مش من خارج الاعضاء. المحللين والاشخاص اللي هم هيشتغلوا يحللوا المشكله بتاعه الحاله هيكونوا برضه من المدربين المتخصصين الاتحاد على درجه مهاريه عاليه جدا تؤهله ان هو يطلع في برنامج ويحلل المشكله. وبعرض عليكم الامر ثاني اللي حابب ان هو يشارك معانا في التمثيل والحلقات الدراميه او يقدم كاخصائي معانا ان هو يعرض الامور بتاعت الحلقات، هيسجل اسمه مع اختنا الاستاذه ايمان عبد الفتاح.
ده كان مختصر شديد للبدايه بتاعتي، وان شاء الله هيكون لنا لقاء معاكم في اخر المؤتمر في محاضره صغيره كده خالص زي ما انا عودتكم. اشكركم جزيل الشكر والسلام عليكم ورحمه الله.